Zombie apocalypse. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشوفكم مقطع جديد لي انا شريت تراكس من فلوس اليوتيوب. تراكس غير عادية. شوف الوحدين منه شوف الوحدين هنا. شوف هذا خبل الضغط من هنا. شوف الوحدين دبابة كيف قالك. نوريهم ال compteur تاعها. هو ال compteur تجري خلاص على 160 جري تاعها من هنا. هاو الوحدين هذا الكرسي تاعي. تراكس غير عادية غير عادية. برا نوريكم دور عليهم. شوفوا هذا غير عادي غير عادي. هذاك تراكس شريتها زادا. شوفوا واحد تاعها بلنس وانا بصراحة حلقتنا توصل like. شوفوا محلاها.